عسلامة الناس الكل ومرحبا بكم في قناتي مناعي أكاديمي. ما تنساوش باش تعملوا لايك وسبسكرايب عشان يوتيوب. اليوم باش نشوفوا الديبول إرسي. أول حاجة نبدو بها شنية هو هالديبول إرسي، ومن بعد نشوفوا شنية الفايدة من أنه نقروه هالديبول إرسي وعلاش قاعدين نقرو فيه أصلا. ديبول إرسي هو متكون من كوندنساتور سي وريزيستور اير اون سيري. درس هذا البيوت منه انه نشوفوا شنية باش يصير في وسط الكوندنساتور والريزيستور اون سيري كي نحطوا معاهم ان جينيراتور، ونشوفوا ليفولوسيون نتاع التونسيون دو ريزيستور يو ار والتونسيون نتاع الكوندنساتور يو سي، ونشوفوا زادا ليفولوسيون نتاع الانرجي في وسط السيركوي RC en série سامحوني. باهي توا باش نشوفوا الريبونس دان ديبول RC à échelon de tension. عندنا الU هذايا هي نتاع الجينيراتور à T، وقت اللي T أقل strictement inférieur à 0 الU باش تكون 0، الU باش تبدا لهنا هكا. هذايا الأو نحطو هذايا باغ اكزومبل الأو متاعنا وقت اللي تي سوبيريور و ايغال زيرو الأو هذايا ايغال أو باش تاخد الأو واش تقعد كونستانت او كور دو طون هكا معناها بور تي strictement inférieur à 0 U égale à 0. Pour T supérieur ou égal à 0, U égale à E. B. وقتها لهنا كي نلقوا مثلا ال U égale à 0 قبل T égale à 0 ومن بعد ال U تاخذ ال E، نقولوا on applique à un échelon de tension au dipôle RC. on applique في الحالة كيما هكا معناها on applique un échelon de tension au dipôle RC. توا باش نشوفوا شنيا الريلاسيون ما بين l'intensité I de T والتنسيون du condensateur UC de T. نحنا عنا كيما شفنا في الفيديو اللي فات عنا ال I de T هي إيجالة دي كيو على دي تي، سنعملو الخلاص. عنا هذا الكوندنساتور سي نحطو الكورون إلكتريك l'intensité I de T هذايا السنس نتاعها، وهذايا نعطوها البلوس وهذايا الموان. ديما الكورون يدخل من البورن بلوس، سوف كو في الكام تاع الجينيراتور يخرج، سوف كو في الكام تاع الجينيراتور الانتنسيتي تخرج من البورن بلوس. لهنا في اي حاجه سوف الجينيراتور الانتنسيتي تدخل على البورن بلوس، وفي الجينيراتور تخرج من البورن بلوس، والتنسيون هذايا U de C باش تكون ديما عكس الكورون كاين في الجينيراتور. معناها ريتوها الكا هذايا تمشي على اي حاجه كاين الجينيراتور كهو. باهي طب نحنا باش نعملو ريلاسيون ما بين I de T وال UC de T. نحنا عنا on a I de T égale dQ de T à dt avec عنا la charge Q égale à C fois la tension U. شو معناه؟ تولي عنا I de T égale D de C fois U à dt اللي هي C اللي هي الكاباسيتي كونستانت تخرج البر تولي دي دي U على dt.
Donc I de T égale à C D de U de T à dt. هذه هي الريلاسيون ما بين الانتنسيتي والتنسيون. هذا يو سي باش نوضحو اكثر معناه. باهي توا نجو لأهم حاجة واللي هي مادامك تحكي على لي سيستيم الكتريك راك باش تحكي على ايكواسيون ديفيرونسيال. باهي نحنا في السيركوي لهنا عندنا جينيراتور او وعندنا انتربتور اوفير وعندنا الكوندنساتور سي وعندنا ريزيستور ار. باهي شنو نحطو توا لانتنسيتي اي الكورون الكتريك نحطو له السونس نتاعو هكا. معناها هو باش يجي هكا نسكرو الانتربتور نتاعنا باش يتعدى من هنا باش يدخل هكا ويرجع هكا. كيش نحطو لي طونسيون كيما فسرت ليكم قيله لهنا. توا الطونسيون تاع الريزيستور ار باش يكون عكس السونس نتاع الكورون معناها يو ار باش يجي هكا واليو سي باش يجي هكا زاده ديما عكس الكورون الكتريك. سوف كو في الجينيراتور لهنا الطونسيون نتاعو ديما تمشي مع الكورون معناها او هكا او باش تجي نفس السونس مع الكورون الكتريك. ردوا بالكم تغلطوا فيه خاطر في لوا بعد كي تابليكو لوا دي ماي باش تخرج فما سيني موان باش تطلع غالطه وباش تمشي ليكم ليكواسيون ديفيرونسيال غالطه وتزيد تعدي ليكم لي سوليوشن تاع ليكواسيون ديفيرونسيال تطلع ليكم غالطه. ردوا بالكم. باهي باش نخرجوا توا نرجعوا باش نخرجوا ليكواسيون ديفيرونسيال اون ابليك لوا دي ماي ديما هذا ياخذها قاعده اون ابليك لوا دي ماي في السيركوي هذا. لوا دي ماي باش تقول لا سوم دي طونسيون في وسط الماي هذايا ايكال زيرو. اش معناها؟ معناها يو سي نحنا نقولوا باش نحطو هكا باش نمشوا هكا ولا باهي نحطو لوا دي ماي صحيح. عندنا يو سي بلس يو ار بلس يو جي طونسيون دو جينيراتور ايكال زيرو. باش نعوضو توا نحنا عندنا لوا دي ماي تقول لنا لوا دي ماي لوا دوم تقول لنا اليو ار لا طونسيون دو ريزيستور ايكال ريزيستانس فوا اي. باهي هذه قاعده زاده احفظها هذه تستحقها برشا. باهي اي عندنا اليو جي la tension du générateur égale à moins E. Donc باش نعوضو نحنا توا في هذايا في ليكواسيون هذايا اللي عندنا يو سي بلس يو ار اللي هي ار فوا اي دو تي هذايا بلس اليو جي اللي هي موان او معناها موان او ايكال زيرو. باش نعطيكم استيوس شنيا هي من غير ما تقعد تكتب معناها يو سي بلس يو جي بلس يو ار ومن بعد تلوج على اليو جي وتنجم تنسى الموان وكل شيء. انت تختار الماي نتاعك. نحنا الماي نتاعنا سامبل عندنا اللي هي نقولوا نحنا باش نحطوا نمشوا هكا في السونس هذايا في السونس نتاع اليو سي ونتاع اليو ار معناها هكا باش نمشوا هكا باش ندوروا في وسط السيركوي عكس الكورون. كي باش نمشوا معاه باش نحطوا يو سي ما هو يمشي مع اليو سي ويمشي مع اليو ار يو سي بلس يو ار موان او. وعلاش حطينا الموان؟ خاطر نحنا قاعدين نمشوا هكا والاو عكس السونس اللي نمشوا فيه. جينا طول معناها جينا يو سي بلس يو ار موان او ايكال زيرو. من بعد نعوض بالوا دوم لهنا اليو ار اللي هي ار فوا اي. باهي عنا لهنا يو سي بلس ار اي دو تي موان او ايكال زيرو. اور نحنا في الريلاسيون اللي خرجناها بيلا نتاع الريلاسيون انتر اي دو تي واليو سي دو تي اللي هي اي دو تي ايكال سي دي دو يو سي على سور دي تي. دونك باش نعوضو لهنا لانتنسيتي. دونك تعطينا يو سي
plus R C D de UC على DT égale E. وهزينا ال E لهنا. دونك تخرج هكا معناها RC ديما لي ديريفي نحطوهم من الاول وفي الاخر خلق معناها تبدا عندك دي سكوند من الاول ومن بعدها الديريفي الاولانيه ومن بعدها اليو سي بار اكزومبل ايغالا ما نعرفش شنو اللي تحب عليه. المفيد لي ديريفي حطوهم من الاول معناها باش تعطينا ار سي دي دو يو سي سور دي تي بلس يو سي ايغال او. On pose taux égale à RC, la constante du temps, taux. Donc, je dois aller à l'année, taux D de UC sur DT plus UC égale à E. Ou bien, on divise sur taux, معناها باش نخرجوا الديريفي وحده ما بحذاهوش كونستانت دي دو يو سي sur dt plus 1 sur taux uc égale à e sur taux. هذه هي ليكواسيون ديفيرونسيال نتاعنا. تعالوا نشوفوا من بعد كيفاه نعملوا السوليوشن تاع ليكواسيون ديفيرونسيال. وتوا باش نشوفوا لا سوليوشن دو ليكواسيون ديفيرونسيال. عنا l'équation différentielle اللي هي RC d de UC sur dt plus UC égale à E. هذايا عملوا كما نقولوا les mathématiciens قبل وخرجوا اللي solution de l'équation différentielle هذايا sous la forme de UC égale à A plus B exponentielle moins alpha t. هذيك على forme نتاع solution نتاع l'équation différentielle كي تبدا عنا معناها équation différentielle dérivée premier معناها راهي الفورم تاع solution تاع l'équation différentielle هذيك sous cette forme l'équadif A pour solution UC égale à A plus B exponentielle moins alpha t avec A ou le B ou l'alpha des constantes positives. Tawa cherchons باش نلوجو على les constantes هذيكم ال A ou le B ou l'alpha. نحنا نعرفوا اللي à t égale à 0 le condensateur est initialement déchargé. déchargé شو معناها initialement vide. شو معناها initialement vide معناها ما فيش tension. UC on a UC de t égale à 0 égale à 0 ونجو نعوضوا لهنا donc A plus B exponentielle 0 égale à 0 exponentielle 0 اللي هي égale à 1 تولي تعطينا A plus B égale à 0 معناها تعطينا اللي A égale à moins B. هذه الحاجة الأولى. donc باش تولي UC de t égale A moins A exponentielle moins alpha t معناها A facteur de 1 moins exponentielle moins alpha t. توا بقت لينا الألفا باش نلوجو عليها. lorsque t tend vers plus l'infini le condensateur est complètement chargé. شو معناها complètement chargé؟ معناها la tension UC تاخذ الفالور de E هذايا يتعبى معناها chargé ça y est à t or à t vers plus l'infini le condensateur est complètement chargé. معناها ال UC
lorsque t tend vers plus l'infini égale à e. ب نجو لهنا نعوضو في هادي نعوضو t وقت اللي t tend vers plus l'infini وقت اللي t tend vers plus l'infini uc de t tend vers plus l'infini égale à a facteur de 1 moins exponentielle moins l'infini. Exponentielle moins l'infini il tend vers 0 0 هذاك معناها تولي UC égale à A معناها ال A égale à E. Donc توا شو تولي عنا UC de T ال A هذا نحنا لقينا UC ريتو كي نقول لكم ديما حطوا لي ريزولتا في انكادرو لي ريزولتا اللي تلقوهم اي ريزولتا تلقوها انكادروها خاطر من بعد تستحقوا لها ريتو كيما هنا مثلا باش نعوض يو سي دو تي باش نعوض الا بالاو نجي طول هذايا ما نبقاش نقعد نلوج ونضيع في الوقت يو سي دو تي ايغال او فاكتور دو 1 موان facteur UC de t égale à E facteur de 1 exponentielle moins alpha t. هاك توا بقت لينا كاين الكونستانت الفا نحنا عندنا السوليوشن هذا UC de t الفيريفي ليكواسيون ديفيرونسييل هذايا vérifie l'équadif معناها توا باش نجو نعوضو في l'équation la solution هذيا في l'équation هذيا باهي دونك باش نعطينا دونك RC fois la dérivée d de UC sur dt dérivée d'une constante, dérivée de E égale à 0 moins la dérivée de E exponentielle moins alpha t, toile moins alpha fois E exponentielle moins alpha t plus E UC là, plus E facteur de 1 moins exponentielle moins alpha t égale à E. باهي باش تعطينا هذايا تعطينا R C E alpha exponentielle moins alpha t plus E moins E exponentielle moins alpha t égale à E. معناها عندي او لهنا و او لهنا نسامبليفي اش تبقى لينا وعندي لهنا او اكسبونونسيال موان الفا تي نجم نخرجها لبرا او اكسبونونسيال موان الفا تي فاكتور دو ار سي هنا شابقى لينا ار سي الفا موان 1 ايغال ا 0 باهي بما انها هذه ايغال 0 معناها يا هذه ايغال 0 يا هذه ايغال 0 هذه دونك E exponentielle moins alpha t égale à 0 ou bien RC alpha moins 1 égale à 0 لهنا خاطر عندي كي تبدا A fois B égale à 0 معناها implique que A égale à 0 ou B égale à 0 باهي من هنا من هذايا نجمو نخرجو من غير ما نبقو معناها نحسبو فيه هذايا ولا وجو كل شيء نجمو نخرجو من هذايا تولي عنا RC alpha égale à 1 معناها alpha égale à 1 sur
RC اللي هي 1 sur 2. هذايا الفهم تاعنا. Donc conclusion UC de T. Donc conclusion تاعنا اللي هي UC de T égale ريتو لهنا كي نقول لكم ديما انكادروا لي ريزولتا نتاعكم تولي عندنا لهنا UC de T égale à E facteur de 1 moins exponentielle moins T sur 2.